بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد نصلي على يا رسول الكريم. أنا شاء الله ما شاء الله. هل يستطيع الملحد الإجابة؟ وفقا للعلم والقرآن كانت السماء والأرض متلاصقتين، ثم انفصلت السماء عن الأرض والشمس وما إلى ذلك. هذه النظرية العلمية تسمى نظرية الانفجار العظيم. سورة الأنبياء 21 الآية 30. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما عندما تم الجمع بين الشمس والأرض كانت درجة الحرارة مرتفعة للغاية. حتى الآن تصل درجة حرارة الشمس إلى 505 درجة مئوية. تتراوح درجة حرارة الصيف الحارة على الأرض من 40 درجة مئوية إلى 50 درجة مئوية. لذلك لم تكن هناك حياة على الأرض عندما كانت جزءا من الشمس. لذلك في البداية عندما كانت درجة الحرارة 505 درجة مئوية لم يكن هناك رجل أو امرأة على الأرض. لذلك يجب أن يكون الإنسان الأول قد خلق مباشرة من الأرض بدون أب وأم. لا يمكن أن يكون الرجل الأول طفلا لأن الطفل يحتاج إلى حليب الأم. لذلك خلق الرجل الأول كشاب يأكل بيديه. لا يستطيع الشاب أن يأتي من رحم المرأة. لذلك الشاب مخلوق من أحد. كان هذا الشخص هو الله. يقول كل من الكتاب المقدس والقرآن الكريم أن الله خلق الإنسان بدون أبوين مباشرة من التراب والطين. الكتاب المقدس تكوين 2:7 وجبل الرب له دم ترابا من الأرض ونفخ في أنفه نسمة حياة فصار دم نفسا حية. سورة القرآن الكريم الحجر 15 الآية 26. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. سيقول الملحدون أنه إذا كان من الممكن أن يوجد الله بدون بداية فلماذا لا يوجد الإنسان أيضا؟ الجواب هو أن الإنسان لا يمكن أن يوجد في درجة الحرارة الأصلية البالغة 505 درجة مئوية، ولكن الله يمكن أن يوجد في 505 درجة مئوية. يجب أن يجتاز غير المخلوق عد الاختبارات مثل 505 درجة مئوية. ولكن فوق كل هذه الاختبارات. لذلك أيها الملحدين أرجو أن آمنوا بالله، لأن هذه الاختبارات تثبت وجود الله.